زوج وتهذب بها ابن. وهكذا يكون التأثير رسالة حياة لا تقاس بالأضواء، بل بما تحدثه من خير في الناس والأوطان. لقد أصبح المؤثر شريكا في تربية النفوس، فأحرى به أن يكون على قدر هذه الشراكة، فيزرع القيم وينير الطريق ويشجع على العمل النافع، ويغرس في النفوس حب البناء وروح الألفة ونبل الانتماء. وليكن لخطابه أثر في صناعة الإنسان الصالح الذي يعمر الأرض بالإيمان والعمل. هناك من حمل هذه الرسالة ومن جعل من حضوره إشراقة حياة ومن محتواه سبيل هداية. أولئك هم من يكتب الله لهم القبول ويبقى ذكرهم حيا في القلوب. فكيف إذا صاحبه ثناء الناس عليهم؟ قال الله تعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. نعم، في ساحتنا الإعلامية اليوم فئة مباركة اتخذت من منصاتها منبرا تفيض رسالتها بالخير في مجالات منها الدين والتربية والأخلاق والصحة والهوية والانتماء والأمن. تحمل في محتواها روح الرحمة وتستشعر مسؤوليتها في بناء جيل متوازن يحب دينه وأمته ووطنه. قال الله تعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. والجدير بالذكر أن المتابع شريك في صناعة التأثير، فليت شعور المسؤولية يمتد من المؤثر إلى المتابع، فيقدم للناس من يسهم في خدمة أمته، ويشد من أزر من يغرس القيم ويحيي في النفوس معاني العمل الجاد والمواطنة الصالحة، ويسهم في رفع الصوت الذي يضيء العقول لا الذي يشتت القلوب، ويوسع أثر من يعلم ويرشد لا من يلهي ويشوش. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. أخرجه مسلم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله العظيم الحليم الواسع الفضل، خالق الخلق على علم وحكمة وتقدير قويم. وأشهد أن لا إله إلا الله الكريم العليم، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله الهادي الحكيم، صلوات ربي وسلامه عليه. ما أشرقت شمس بيوم كريم وما تنفس صبح عظيم. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله، فهي جماع الخير كله. التأثير أمانة، ومن أنعم الله عليه بالقبول بين الناس فليجعل من حضوره نورا يهتدى به. فالأمة اليوم بحاجة إلى القدوات الصالحة التي تزرع التفاؤل وتغرس الثقة وتحيي في الناس حب العمل والعطاء. إن المسؤولية مشتركة بين الجميع، وإن من حسن الوفاء للدين والصدق مع النفس أن نسهم جميعا في نشر ما يعين على الهداية ويقرب من الطاعة ويحيي القيم. فكل كلمة صادقة وكل عمل نافع وكل سبيل وكل سلوك مستقيم هو لبنة في نشر الإسلام وتحصين الأمة
وبناء جيل صالح في وطن مؤمن قوي متماسك. فطوبى لكل مؤثر صدق ولكل متابع رشد